ادم، لك عوفني، لك وخر، عوفني، لك عوفني، خليني اربيه. ابو خلي يولي. ماتت من وراك، ايش قد دفعوا لك؟ دفعوا لي؟ هو انت ادم بن عارف؟ ما استغرب منك، هو هذا طبعكم، تجون غفل، ما بيكم ريحه مراجل، بس مردوده. والله بس اصبر، تمام قبلك امس والله لفتين فدوى ربك. يابا انت صدق تحكي؟ هاك حبيبي، هاك حبيبي، اي والله رحم الله والديك. طريق رحم الله، بس طريق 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 رحم الله والديك. لا ما القمصة لا كنت شكو عليك، كل شيء يجيك على الحاضر. هات. تجيب حبلني. العنبه صار بيه واحد. جيب اغمس. دوكلها منديلك كذي. ابن سليد، اذا انت رجال تعال اوقف. تعال اوفز على طول، تعال. ما سمعتي ايش قال؟ قال يوكلها مندي، ايش قال؟ هاي الصرف اللي سمعتيها وكديش ما فاتت من يم ودنك؟ هسه راح اسويها قصه؟ اصلا انا قلت لك ناكل فلافل، انا احب الفلافل اكثر من المندي. إيه ما تشوفي اللي كاتل نفسه عليك، اقتصادية ما تهجمين بيتي. اسمه بيتنا، بيتنا. صار علي الجبار. لو يصير اللي ببالي وست نبراس توافق اسوي البرنامج السياسي اللي اريد اسويه، لا اشبعك مندي وانسيك طعم الفلافل. الله، بل تعطيني اللفة، خاف داقين بيها حبوب شيء. وليش مو زين من المرة مخليتش مراسله بالقناة. اضحك اضحك، هسه تشوف، لا اسوي لي البرنامج والله ويكسر الدنيا وقول قالت. Was just a word I'd heard. A nice idea to play with, but only just a word. ماماتي حبيبتي. هاي وين صرتي يا ماما؟ من الصبح طالعه لي هسه وخابر عليك مغلق التليفون، صاير شي؟ كان عندي تغطيه وتاخرت، لا يضل بالك. حسن وياك غير؟ طبعا وياي، لا شلون اطلع وحدي بالليل؟ بس رجع بسرعة، لا تتاخري. ماشي حبيبتي، اجيب لك شيء وياي؟ لا حبيبتي سلامتك. ماشي حبيبتي، يلا bye bye. جيب لي عشاء. أميرة روحي وحبيبتي، طبعا حبيبتي الأولى والأخيرة. حبيبتك الأولى والأخيرة عايفها طول اليوم بدون حتى رسالة واحدة؟ لا لا، كان يوم طويل، تعرفين موضوع الدراسة ما يحتاج أقول لك. ايش بيك؟ لا ماكو شيء، يعني لأن اشتاقت لك ودا أفكر بيك طول اليوم، بالي يمك، يعني أفكر أجي أشوفك كم يوم. لا مو وقتها، أقصد الجو مو حلو هالأيام، بعد الهوسة اللي صارت شكلك صار معروف أكثر. المهم دير بالك على نفسك. شنو ضجتي؟ لا ماكو شيء، الباب دا يندق، خاف محتاجين بشغلة. مع السلامة.